عليكم الزلف الاول، مرحبا بكم معنا toujours في محلكم، محل اثاث ثقه. اثاث ثقة كما عودتكم كل يوم تجيكم بجديد بعد الالحاحيه كبيره، بعد الطلبيه الكبيره. اليوم فضلنا باش ندير لكم un petit vidéo على جزئين، حاب يقول première partie و deuxième partie. Première partie فيه le table cuisine 4 chaises 6 chaises في le bois hêtre، حاجة ما شاء الله بتخفيضات، توصيل مجاني. Deuxième partie باذن الله تعالى راح يكون تاع les portes chaussures، بعد ما طلبوها بزاف من النية راح نوريكم كل كبيرة وكل صغيره. كما قلنا لكم يلا خوتي دوك نبدا لكم في المفيد. راهم اليوم كما قلت لكم les tables salon، table cuisine بقوه. نبدا لكم بالطابله هذه 6 chaises، table de cuisine bois hêtre كامل. واش راح نوريكم عندي غير في ال bois hêtre، حاجة ما شاء الله capitonnage كما راكم تشوفوا، bien fini la finition والديكور. السعر تاعها اللي راهو 6 مليون 800، فيها 250 في الطول، حاجة ما شاء الله 73 في العرض، حاجة اللي باهيه تاع كيما يقول لك تاع كوزينه وشنو تكون مشروحه شوي. نروحوا نشوفوا دوكا deuxième table اللي راه السعر تاعها كيما قلنا لكم، نبدا لكم بالسعر toujours. هذه 6 chaises 6 مليون 800، فيها مساعدة من اثاث ثقة وتوصيل مجاني. ال 4 chaises راهي ب 5 مليون 800، فيها مساعدة والتوصيل مجاني. كيما راكم تشوفوا هذه في la couleur beige clair، capitonnage anti-tache في ال marron، درنا لكم barreaudage لهنا، حاجة باهيه. شو la finition bien finie كيما راكم تشوفوا من الفوق، toujours كامل en bois و le bois hêtre، حاجة اللي ما تخافش منها. نزيد نوريكم وحده شوية foncé، beige foncé، درنا لكم هنا tissu في الباج ثاني، حاجة ما شاء الله. الظهر تاعها بال capitonné والقاعدة تاعها toujours ثاني بال capitonné. La finition كيما راكم تشوفوا فيها 220، وكاين اللي هذه فيها 210، اللي كان اللي فاتت 220 وهذه 210 في الطول تاعها. حاب يقول تاع ضيق، هذه هي الصغيرة تاع صغار 5 مليون 800، فيها مساعده. نزيدو نروحو نشوفو une autre table تاع 6 chaises en bois، حاجة bien finie. هذا finition كاع en bois كامل مخدومه، كي القاعدة كي الظهر كامل en bois. كاين اللي ما يحبش ال capitonnage يحب كلش en bois. Toujours السعر تاعها ب 6 مليون 800، فيها مساعدة وتوصيل مجاني. جبنا لكم table cuisine deux en un. حنا كيقولوا deux en un معناتها تستعملها في الصالون هي صغيرة ولا تستعملها في la cuisine، كامل en bois hêtre. درنا لكم هنايا في ال milieu زجاجة fumée incassable، حاب يقول على الزجاج مع التكسار. هاوليك الكرسي تاعها anti-tache في ال gris، حاجة شابه. وكيما راكم تشوفوا ظهر تاعها كامل en bois. هاوليك هنايا demi-cercle مقوس، حاجة كيما يقول لك اللي تباهي الكرسي وتباهي المتابع الوفي. عندها ال pied تاعها في الخشين في ال L، حاجة خشينه وثقيله خوتي، ثقيلة طابله ثقيلة. السعر تاعها اللي راه 8 مليون 800، فيها مساعدة وتوصيل مجاني. تقدر ديرها في الكوزينة ولا تقدر ديرها في الصالون اللي عنده الضيق في الصالون. نزيدو نروحو نشوفو une autre table، طابله في ال marron. شوف ال marron تاعها، نبدا لكم بالكرسي barreaudage bien fini capitonné. هاي ليك شوف كيف مخدوم هنايا مقوس ثاني شباب le hêtre من فوقا كامل en bois. السعر تاعها اللي راهي 5 مليون 800. هذه كيما يقولوا كي toujours من محاكم الثقة، الجودة والمتعة، المتعة في السعر والمتعة في كيما يقول لك في المكسب. نزيدو نروحو نشوفو طابله واحدة اخرى في ال beige clair 210 صغيرة 5 مليون 800. كيما وريتكم ال 6 chaises تاعها تاع 6 مليون 800، 5 مليون 800 في ال 4 chaises. هاي ليك هاي la finition كامل en bois، كامل en bois كيما راكم تشوفوا. هاي ليك la finition حاجة ما شاء الله باهيه، le hêtre massif و la finition والسعر. نزيدو نروحو نشوفو 6 chaises. 6 chaises هذه اللي ثاني عندها في الظهر تاعها كيما راكم تشوفوا. في الظهر تاعها كيما راكم تشوفوا. هاوليك هاي الكرسي تاعها capitonné، ظهر تاعها كامل en bois. دار لكم design هنايا شغل style brique، حاجة شابه باج. هاي la finition، ها شو la finition، فيها plusieurs de designs، فيها plusieurs couleurs، باهيه باهيه بزاف. السعر تاعها اللي راه 6 مليون 800. بعد ما وريناكم كامل les tables اللي راهم عندنا، نختم معاكم بالطابله toujours ثاني en bois beige foncé، حاجة شابه، 5 مليون 800، 1 متر 10. هنا فيها واحد 70 centimes، pied تاعها carré كامل en bois hêtre، حاجة ما شاء الله. كما قلنا لكم بعد ما نوريكم première partie، تابعونا في deuxième partie، راح نجيكم ب les porte-chaussures، حب يقول حاملة كما يقولوا الأحذية. تابعونا خوتي خواتاتي. كما قلنا لكم في ال première partie درنا لكم les tables cuisine، deuxième partie رانا جيناكم ب les porte-chaussures، حاجة ما شاء الله. كامل للتذكير برك، مازال عندنا راح نديروا لكم هدايا قيمة من محل اثاث ثقه. شاركونا بال partage في اليوتيوب وفي الفيسبوك و abonnez معنا. هذه للتذكير، راح ندير لكم او ما يكون عندك pourcentage كبيرة 80 ولا 90% باش تربحوا معنا هدايا قيمه. le porte-chaussures نبداكم في ال géant، في الكبيرة ما شاء الله، trois portes خاوتي، trois portes كيما راكم تشوفوا هنايا بال tiroir، porte بال tiroir تاعها و deux portes بال tiroir تاعها. هاي لك la finition، le bois hêtre، حاجة ما شاء الله. هذه في ال géant متر و30، حاجة باهيه وتستنفع بها. قاعدة زجاجيه هنا وعندكم miroir و encadrement كامل ب le bois hêtre، même la couleur، la finition شابه. السعر تاعها اللي راهو 43 وفيها مساعده. زيد تبعني، عندنا un autre porte-chaussures كيما راكم تشوفوا، ما فيهاش المراية بصح باهيه عاليه. شو شو كي نقولوا عاليه، comptoir عالي. شوف la finition، هاي قدامكم la finition الداخل، عندك وين تحط الاحذيه. السعر تاعها اللي راهو ب 32، 32، ونساعدوكم خاوتي. نزيدو ننتقلوا، مادام وريناكم porte-chaussures نزيدو نوريكم les chiffonniers معاهم. تفضل معنا. هاوليك عندنا ال chiffonnier الشباب، la finition bois hêtre، شو la finition عالية على الارض، فيها خمس كيما يقول لك قجارات les tiroirs هذوما، حاجة باهيه glissante لهنايا كما راكم تشوفوا. داخل كامل قاعدة زجاجيه من فوق. السعر تاعها اللي راهو ب 32 وفيها مساعده. زيد تبعني، نوري لهم un autre porte-chaussures كيما راكم تشوفوا، style diamant، يلا حاجة شابه شابه بزاف، la finition حاجة شابه. الداخل عندها واش ترفد حاله. وزيد درنا لكم tiroir secret، تخاشر ولا ها appuyer بال pied تاعك يتفتح له tiroir، تخاشر صوالح كاع تقدر تخبيهم من تحت، حاجة ما شاء الله. قاعدة زجاجيه من الفوق كيما راكم تشوفوا، design تاع كيما diamant. السعر تاعها اللي راهو ب 36. عندي un autre porte-chaussures ثاني فخمة فخمة بزاف فخمة بزاف. السعر تاعها اللي راهو ب 37 كيما راكم تشوفوا. فيها هنا درنا لكم fumé، des poignées شابين، design شباب، قاعدة زجاجيه من الفوق. هنا ال côté تاعها في الخشين في ال gabarit، شو الخشانه، شو حاجة خشينه، la finition كيما راكم تشوفوا هنايا. السعر تاعها راهو ب 37 وفيها مساعده. زيدو روحو شوفوا porte-chaussures اللي دخلت دوكا، سميناها les lames، حاجة شابه style لامات هنايا، حاجة bien finie. مازال هذه دخلت جديده، مازال ما دارولهاش الطاجيرات تاعها bien sûr، حاجة ما شاء الله. السعر تاعها اللي راهو ب 38. نزيدو نشوفوا l'autre porte-chaussures عالية على الارض، finition كيما راكم تشوفوا. هاي la finition، شوف شوف الداخل la finition، حاجة باهيه باهيه بزاف، عالية على الارض، قاعدة زجاجيه، design كيما تشوف في الباب راح تشوف l'incision كامل هنايا، ولا في ال tiroir تاعها ولا في البيبان تاعها. السعر تاعها كيما قلنا لكم راهو ب 38. عندي un autre porte-chaussures، هذه. كما راكم تشوفوا حاجة باهيه. شوفوا خوتي، حاجة اللي كيما يقولوا bien bien finie، la finition والديكور ما شاء الله. يلا هاي لك la finition باهيه. شو البيبان تاعها يفتحوا sens contraire، sens contraire. هذه راهي style اربورغيني direct، حاجة شابه شابه بزاف. السعر تاعها اللي راهي 38. ما يتفتحوش البيبان تاعها هكذا، يتفتحوا sens contraire. اللي عنده الضيق sens contraire، plus هنا tiroir، plus هنايا زوج كيما يقول لك هنا طاجيره تخبي فيهم الصوالح. نزيدو نروحو نشوفو un autre chiffonnier، السعر تاعها 38، ذكرت السعر تاعها. نزيدو نروحو نشوفو ال chiffonnier، السعر تاعها راهو ب 38. ما شاء الله، 5 tiroirs في ال blanc، la finition، قاعدة زجاجيه من الفوق. مازال عندنا plusieurs porte-chaussures. هذه اللي راهي دير 48، عالية وكبيره كبيره، ترفد خوتي. اللي عنده الغاشي هذه اللي تساعدو، ترفد غير قيس غاشي عظيم هذه، الله يبارك. وما شاء الله bois، toujours le bois hêtre. راح نختم عليكم ب deux ولا trois porte-chaussures الاخرين. عندنا هذه دخلت ثاني جديده، bien finie، la finition والديكور كيما راكم تشوفوا، مازال ما درناش des poignées تاعها. حاجة ما شاء الله، حاجة la finition. السعر تاعها اللي راهو ب 38. عندي هذه في ال noir، اللي كانوا يدومونديو porte-chaussures في ال noir، جاجا في ال ovale، حاجة شابه bien finie. هاي la finition، هاي la finition كيما تشوف، deux tiroirs لهنا و trois portes، deux tiroirs plus trois portes، ها trois portes. هاي la finition داخل. السعر تاعها اللي راهو 43، bien sûr فيها مساعده. نزيدو نروحو نشوفو un autre porte-chaussures اللي تسوى 38. la finition كيما راكم تشوفوا عالية شوية على الارض، design تاعها هاي لك باهيه لداخل، باهيه، فيها ثلاث طاجيرات داخل تسد فيه الصباب تاعك. في الاخير ما عليا غير نوريكم le porte-chaussures ثاني في ال géant، في الكبيرة 3 portes. بعد ما وريتكم هذا الاولى كامل في ال marron، deuxième في ال noir، ال troisième هاي ليك في 3 portes pied gazelle، حاجة شابه كيما راكم تشوفوا. ال design هنايا كامل، la finition باهيه باهيه بزاف. هاي ليك la finition 3 portes plus 2 ولا un tiroir، un tiroir plus un tiroir. السعر تاعها اللي راهو 43، فيها مساعدة. ما عليكم غير تتصلوا بنا على الارقام، حاجة اللي تعجبكم نديركم فيها تخفيض وتوصيل مجاني. تبعونا في ال live المسائي كما كل عشية ولا ال live الصباحي. بارطاجيونا le live le maximum، le vidéo le maximum. رانا في الخدمة 24 ساعة على 24 ساعة. ما عليا غير الاخ اللي يقول لكم نهاركم مبروك، سلام.